تثقل قضايانا فيتبعها النص ذكرى. أنا بالنخيل سأحتمي وودادي ما بين معناه وبين جمادي ذكرى تعود وقد عزفت أحبتي بالشدو رغم تناقص الأعداد رغم التحاف الشمس نار غيابهم وتعثر المليون حين أنادي ذكرى طفقت بأن أسامر أسوة سحر الكثيب وواحة بالوادي وأرى الجزائر ما أرى في حلة مزهوة الألوان والأبعاد أسقي تماما ألف بيت حبها وأوقعن على ربيع بلادي أسقي تماما ألف بيت حبها وأوقعن على ربيع بلادي لكن دندنة الأنا براقة وأنا أهش بلا عصا ميعادي ما بين حول جدتي وعمامة من نهر جدي ترتوي برشادي ما بين صمار الرفاق وجلسة ممزوجة بمحبة وعنادي ما بين كثبان يتيه بنخلة عليائها ومهاده الوسادي ما بين صولة نخوة وأصالة عربية وأصالة عربية بمرافئ الأسياد أغدو أفتش والبطاح فقيرة ونقودها مطر بغير نفادي ذاك البخار ما بين ود الناس ملء ديارهم يتسامرون بخافق وقادي ذاك البخار ذاك البخار إذا تصاعد أجتلي ما أجتلي من فوهة البراد والأم تسكب كوب شاي ساخن متوزع وبشاشة الأفراد وأب تبسم لا عناء بيومه من بعد كدح غابر معتاد فيحيط كل العابقين بأسره وقد اطمأنوا رفقة الأحفاد ومن البطولة ومن البطولة حمى ومن البطولة مثل حمى قاهر المسخ المدجج من خلال زنادي 70 ساعة أو يزيد متبلا بالنصر أدنى غمرة استشهادي كزبانة يندى الزمان جبينه من ومضة القمر الوئيد الفادي والنصر والكلمات واللحن الشجي وكتابة الشعراء والنقاد أو ابن أمهيدي أو ابن أمهيدي تصيح عتاله هو قائد هو ليس بالمنقاد وحسيبة والآخرون من افتدوا لولا المقام لما أرقت عدادي ومن العروبة ما تفتق من ثرى أرض الحجاز إلى هوى بغداد أهفو أبوح وأستشف يد المنى بين اشتعال لواعج ورمادي وبشمعة عصف الكراد وبانها أشتاقني لا ألتقيني عادي ما تبقى غير سفر مقدمة فتش نوارسها سترجف في ركام الأجنحة وتلتبس التواريخ المرصعة الحفائي كما الشريد إذا تعثر في الكلام معفرا بسعادة رمزية بين الشقاء ما زال يبحث عن كرات الثلج كي يرمي عراجين الفرح وينسج ضوء الشمس بالغيم المدر مجربا تشريد أسراب القزح لطفا دعوا خيال النص يشنق مرة بحبال وهمه أصدقائي متدليا بين التقاط دلالة الأنفاس من شجر الحقول العالية وبين مدينة في الأرض ضامئة تضمد عرسها نغما وتغسل حزنها بالاحتفاء فالأغنيات الصارخات محرمة كادت
تطير إلى الكتاب مع الطواف كسرب إقدام يعز على السكارى بالنديم وينبذ التقليد يفضي جناحيه على مهل. لكن صيفك جمده يا والنقاط فظاعة المجهول، من كبد الميلاد من رحم الثواني الأولى، من كسر الأبعاد فاستلقت مرافئ غربة في ركحها المجبور بعد الأسئلة. يا من أسقط الحفل القديم وقادما وكؤوسه الشرقية المياسة الإبراقي. يا تستسلمين لمن فتقتلع الخرائط منك، تستلب الهوية دون إيقاع النداء. يا دع النص يكفر باسم العمود الذي يسفك الشعر بالاقتفاء وينسى لعل الحداثة فوضى المجاز تبتله بانتماء. هنا وهج والتسابق واسم برسم الجوائز للنجباء، وما كان شأو القصيدة إلا بدون حياة صدى ببغاء. وشعرية تستبيح الهدايا بلا سندباد بذات مساء، ونقد يجدف من أبدعوها سخي الرؤى في مروج الخواء. عمود ونثر ونثر عمود تشظي المنى وارتطام الشقاء، ووزن تساوى وكف تميل على فرح لم يحن للبكاء. رداء الإمارة جزة وحل رداء المرايا ونعم الرداء، يعوم على مفردات التساقط عند الخريف بكل عناء. تحوم فيطلق ابن الربيع بغير أب صافرات الحفاء، ومهما كتبنا ومهما محونا تظل الشباك بحد سواء. سيحتفل النصر والفائزون بعيدا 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 بشهد اللقاء، وتبقى القصائد مثل الجماهير تهتف يحيا ويحذو الروائي. ولكنني كاتب مستبد بغزل الضباب ورتق الصفاء، هناك غربت غربت فدر الطريق المدى ثم شق حذائي. هما معطف الجو برد وبرق أزفتهما في عيون السماء، وفي غفلة والحواجز نار وماء تصدى تمنت ارتمائي. وفي غفلة والحواجز نار وماء تصدى تمنت ارتمائي. ما تبقى غير بحر في شواطئه تسف موائد الإقلاع، حيث لا حدود من الوصول يقال في عرف الجديد إضافة. وطاولات من بن وشاي واحتدام الوعي في كتب الثقافة، وركام أخيلة ذوت تصف التربع في الإمارة مثل أحلام الجنون وتسترق الأمنية. ما تبقى في الخطاب سوى اتساق النص في جملة ترتق مستحيلا مائسا. ربما في أروع الأحوال يفتح شاعر أبواب مرآه فيبدو فارسا أو بائسا، أو ذبذبات إذاعة تستل سهم الاحتقان بصدره، أو تعزف الإبهار حين تلوع صوته يطوي الملاحم جالسا، أو في الجريدة اسمه أو فوزه فتجارب هي فذة قد مارسا. هكذا قالت عناوين الصحافة غير عشتار وصبر حكاية ثكلى بأغوار العهود البائدة. وتموز المعذب لم تفده الأغنيات ولا الجفون لدق ناقوس الخلاص ولا حظ المسافة. وقع تذويب المداد المر في عسل الخرافة.